Bismillah. كاينة une deuxième pompe, c'est la pompe Delphi. كاين واحد certaine différence ما بينها وما بين البومب كيف ما قلنا CP1. هاد لا بومب هادي contrairement à la pompe Bosch, il n'y a pas de pompe de gavage. يعني ما عندناش بحال هاد لا بومب هادي، ما عندناش une pompe de gavage، pompe d'alimentation électrique. ما فيهاش. هاد لا بومب كاينه انتيغري لداخل. بالنسبه لهادي كاينه اون بومب اللي هي انتيغري، بومب دو ترانسفير. يعني هنا ما كاينش بومب داليمونطاسيون. لاحظوا ان هنا في السيركوي ما كايناش اون بومب داليمونطاسيون، كاينه انتيغري في لا بومب. كاينه بومب دو ترانسفير وكاينه بومب هوت بريسيون. من بعد هاد لا بومب اباليت كتصيفط الكومبوستيبل سو فورم دون بريسيون اللي هي داليمونطاسيون، ومن بعد هاد البومب هوت بريسيون هي اللي كترفع لينا ولا كتوغمونتي لا بريسيون دو غازوال. غادي نشوفو كيفاش. عندنا بومب دو ترانسفير هي هادي، عندنا بومب هوت بريسيون هي هادي، وعندنا كذلك لي كلابي ولا لي كابتور، ديزولي لي كابتور دو تمبيراتور، وكاين الروتور، وكاين ريغولاتور باس بريسيون، ريغولاتور هوت بريسيون، ليميتور دو هوت بريسيون و ليميتور دو باس بريسيون. كاين واحد لاكتياتور اللي كيكون كتجي لا كوموند من الكالكولاتور. هاد لا بومب ديلفيك il fonctionne sous deux phases. لا فاز الاولى ولا فاز الثانيه، لا فاز دادميسيون ولا فاز دو ريفولمون. لاحظوا هنا عندنا هنا واحد البلاطو اكام. شنو الدور ديالو؟ الوغ كيجي الغازوال كيدخل سو بريسيون داليمونطاسيون، من بعد ملي كيتكومبريمي هاد البيستون. لاحظوا ان هنا كاين فرق ما بين هنا وهنا. يعني هنا كي هذاك البيستون، لي دو بيستون بلونجور كيتجمعوا. ملي غادي يتجمعوا غادي ياسورو لنا لو ريفولمون. الوغ ملي كيكونوا ايكارتين الوانيين كتكون عندنا لو رومبليساج، وملي كيتجمعوا كيولي عندنا لا كومبريسيون. نقراو. pendant la phase remplissage la pression de transfert، يعني هاد لا بريسيون هادي pression de transfert كيعنيو بها pression de transfert de la pompe de transfert، pression اللي جايه البريسيون هادي. لا بريسيون دو ترانسفير هي كافيه باش ايكارتي لينا هاد لي دو بيستون بلونجور، كافيه باش تبعد لينا هاد لي دو بيستون بلونجور على بعضياتهم. هادشي اللي كيوقع ان هاد لي دو بيستون بلونجور كيبعدوا. Pendant la phase de remplissage, la pression de la transfert a une valeur suffisante كافيه pour écarter les pistons plongeurs. Le volume entre les deux pistons permet le remplissage. يعني التباعد ما بين جوج هاد لي بيستون كي augmenter le volume qui permettait le remplissage. دابا غادي نشوفو phase de refoulement. Lors de la rotation de l'anneau, les galets roulent. هاد les galets roulent sur l'anneau à cam. Lorsqu'il arrive sur une cam, il se rapproche, entraînant une forte hausse de la pression. هنا كتوقع la compression، ومن بعد كيوقع لنا refoulement vers une rampe. لاحظوا هنا انه كاين جوج ديال الانواع ديال لي رومب. لي رومب كومون، لا رومب اون acier مناش كتكون من لاسي فورجي اي ادابتي على السيلندر دو موتور. يعني كل سورتي كتكون اون فاس دان سيلندر ولا كتكون ديجا ادابتي على حساب لوزيناج ديالها. Et là pour rôle de fournir aux injecteurs un débit et une pression de carburant identique pour chacun d'eux et adapté aux besoins instantanés du moteur. Elle est composée des éléments suivants: la sortie haute pression, un capteur de pression, son température et régulateur. L'avantage ديال هاد لا بومب انها كتخلي لنا شويه ليسباس بالنسبه لهاد لا بومب، كتخلي لنا شويه ليسباس في الموتور.